فهمتش انا، بالك هذا اللي يخدمهم ما كاينش يشوف، راح له يشوف بالك إيه. الله يعاون احبابنا ناسنا. رانا toujours في البلاد اللي نحبوها ونحب اللي يحبها في بوسماعين. رانا في exact في لومان، في الطلعة تاع لومان، على البوطوات هذه نطلبوا من السلطات المعنية تتدخل. هذو بوطواتهم في وسط الطريق في الحقيقة ولا غير حشومه وعيب علينا، هم في وسط الطريق شرع الله. تبعني الحاج. شا شو ها ال poteau وراه، ها الطريق واش مازال، ها التروطوار ماشي. قال كان شوية نقولوا لاصق هنا ça va، راهم ويقدر هكايا ما يقدرش يفوتوا زوج كرارس. كان يكون هذا ما كاش كروسه منا وكروسه تهبط. دوكا لا لا، شو اللي هابطة يهبط واللي طالع يستنى. واو ال deuxième. ها ال deuxième. هذا نطلبوا من السلطات المعنية تتدخل، تحولهم، ديرلهم غير التحويل منا déplacement، منا يرفدوا يديروا منا ولا ملهي. هذا واش كاين. ماذا بكم اقرب وقت الله يحفظكم، parce que راهم في وسط الطريق وراهم يآذوا. وال ranger شو صور كاع la ligne. ما فهمتش انا، بالك هذا اللي يخدمهم ما كاينش يشوف، راح له يشوف بالك إيه. الله يعاون.